تعالي معايا في الفيديو ده نعرف هل فعلا السونار بيغلط. ممكن يتقالك ولد وهو بنت، او ممكن يتقالك بنت وتطلع ولد. تعالوا نشوف القصة ايه. بداية خلينا نتفق ان السونار مش بيتوقع، يعني مش بيدي نتيجة يقول لو سلبي ولد لو ايجابي بنت. السونار ما هو الا آلة تصوير، يعني زي كاميرا مراقبة كده. رولينج اكشن. تعرض اللي بيحصل جوه، والشخص اللي قاعد في غرفة التحكم قصاد الشاشة هو اللي بيترجم الصورة دي. يقدر بقى يقول انا شايف في الأوضة دي راجل او شايف في الأوضة دي ست. اللي قاعد قصاد شاشات كاميرا المراقبة هيحكم بناء على معطيات قدامه، زي ان الشخص اللي ظاهر لي ده له بنية جسم كهيئة عضلية، شخص عريض المنكبين ده راجل. ده حد شعره طويل لابس توكة عامل ميك اب ده ست. فبنفس المنطق الدكتور اللي قاعد قصاد كاميرا المراقبة اللي بتصور رحمك هيحكم على اللي موجود جواه بناء على معطيات زي كده. تعالي ناخد فكرة بسيطة بقى، هنحكم ازاي على الجنين اللي مش لابس توكة وما عندوش عضلات وشعره مش طويل. بما ان الأعضاء التناسلية هي الفرق الوحيد بين الجنين ذكر او انثى، فالخطوة الوحيدة اني اوجه الكاميرا بحيث تصور الطفل ده وتعرض لي فيو يكون ظاهر فيه رجليه الاتنين، وتحديدا عظمتين الفخذ بتوع الرجل، ويكونوا مفرودين قصاد بعض. وده افضل وضع يتشاف منه النوع بأقل احتمالية اخطاء. لو شفنا مثلا علامة سلحفة فدي اعضاء ذكر، وكل الذكور بيتشافوا بنفس الشكل بالظبط. الانثى بقى عشان طول عمرنا التناكة واخدانا ولا يمكن نلبس فستان سلفة مرات اخو جارتنا لابسه زيه، مضطرين ننوع شويه في وصف الشكل اللي بندور عليه عشان نحكم ان دي بنوته. الصوره الاولانيه اني مش شايفه اي حاجه خالص، الرجلتين مفرودين ومش شايفه ما بينهم اي حاجه، فاوكي كده دي بنوته. الصوره الثانيه اني اشوف علامه زي ساندويتش، يعني اسمها في الكتب ساندويتش ساين. العلامه الثالثه انك شايف رمز يساوي equal sign. طيب حلو قوي، الموضوع واضح اهو. اللخبطه هتيجي منين بقى؟ اولا لو كان تاريخ الفحص مبكر زياده، الشهور الاولى تحديدا بين الاسبوع ال11 وال14 الاعضاء التناسليه بتكون لسه بتتكون، بيكون شكل القضيب قريب جدا جدا من شكل البذر في البنات، يعني ممكن فعلا الجنين يكون ولد بس الاعضاء لسه مش واضحه كتير. ثانيا زاويه التصوير وجوده الجهاز. بصي معايا كده، الفيو ده هيهيأ لك ان انت شايفه بين الرجلين حاجه. طب تعالي نفس الجنين تاني نغير زاويه التصوير ونجيب الفيو اللي اتفقنا عليه، اللي هو تكون الاتنين فيمرز عظمتين الفخذ مفرودين. هتلاقي ان الوضع اختلف خالص ودي بنوته. تالت سبب او تالت احتماليه وضعيه الجنين، بيبي زي البرنس ده اللي حاطط رجل على رجل كده عند مستوى الانكل بالظبط كأن انت شايفه بيبي قدامك وعامل الوضع ده. قادره تحكمي البيبي اللي في الصوره ده ولد ولا بنت؟ رابع حاجة في الاحتمالات الخطأ البشري. جل من لا يسهو. people make mistakes. ربنا جانبني التوفيق في الوقت ده. في النهاية طبعا البيبي لو كان أمير أو كانت أميرة فهو هدية من خالق عظيم وبداية جديدة لحب غير مشروط. وفي النهاية لو استفدتي من الفيديو ده شاركيه مع أي حامل محتارة في نوع البيبي، واكتبي لي في التعليقات قصص أخطاء نوع الجنين اللي حصلت معاكي أو مع أي حد تعرفيه. باي باي و stay safe. فوتكم بعافية. في السلايد اللي على الشاشة دلوقتي دي